لعبت مع لاعبين. يديروا واسمو هذاك في الصباب حرز، كاين يديروا حروز وكاين يديروا شعوذه وشرك بالله وخلاص. سانوج. وقسما بالله واحد يدير القرنفل. لا sérieusement نهضر لك، والله ماني نقذف. نهضر لك اسمع صح، شفتهم بعيني، مانيش نقول لك واحد bon راح نطالب واحد ما على باليش. كاين des joueurs يامنوا بهذه الامور. على كل حال bon ربي يسامحهم، انا الحمد لله خاطيني هذه الامور، انا كيما جاجي mais كاين ناس هكذايا، كاين des joueurs toucher les ال soulier ديالو. لعبت مع لاعبين هكذايا ال soulier ما تقدرش توشيهولو، كان تروح بالك توشيه هكذايا بالك يدير لك حاله. علاش؟ علاش؟ ما نقدرش نقول لك، انا ما نحبش ندخل في هذه الامورات. تفضل. كي تفشل على الجميع ان عليك ان تغادر المكان، وعلى اذا لم تستحي فافعل ما شئت، لكن لا حياة لمن تنادي. اصبحنا نشاهد مبارياته وكانه فريق عادي جدا، في حين انه مولوديه اليوم نظلم الناس اللي جابت هاد اللاعبين باش يتقمصوا الوان مولوديه، هاد les dirigeants تاع ال football national واللي ما حبوش يروحوا، واللي اطلب منهم اليوم امام الملأ وامام جماهير مولوديه ان يستحوا شوية. حرجتوا علينا واحد les pages، ولو اننا نحن صفحات في بداية الموسم كي قلنا ماشي هكذا تجي مولوديه، فريق يحمل اللون الاحمر لكنه فريق عريق وعريق جدا، يريد البعض اليوم أن يقزمه لدرجة أنه أصبح جا واجد. نعم جا ماشي واجد على peut-être les joueurs تاعنا، لأن كان لهيها marqué 18 buts ولا ما عارف شحال وحده. Il faut qu'on l'utilise ويروح vers les bois، il faut l'utiliser. Il faut هنايا المدرب يعرف كاش يتكلم مع surtout les milieux terrain باش يعطيو له dans les باش يروح اللي يحب les espaces يحبهم، اعطيو له خليوه يروح هو au but، يروح les buts. بصح انت كي تقعدوا تلعبوا هكذا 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 ما يصيبش روحو هكذا يا ناس. لازم هنا المدرب كي جاب joueur يعرف واش لازم له هاد ال joueur هذا، لازم له واش لازم له هاد ال joueur. بعض هذا ولكن هنايا غلطات كثيرة من المولوديه، اسمح لي. انا مولوديه ربحه 80 minutes، 81 81 minute، نقولوا 9 دقائق ال temps réglementaire، ما نعرفوش كيفاش نشدوا les deux buts. Ça c'est pas bien. وحده ثاني هنا انا ماشي ما نهضرش الكثر على هذيك، انا حبيت نفهم انت يا مولوديه تلعب في 5 juillet، راهي الاولى à l'aise، supporters كاع يغنيو. وشنو j'attire l'attention تاع les supporters، وهذه راهم طايحين فيها في الشبكة les joueurs. انت من la première minute مولوديه غير une minute يدير ال centre يحكموها يباسيو ويبداو les supporters وهي وهي. Non انا نظن هذه غلطه من عند اللاعبين، ما نقولش les supporters، غلطه من عند اللاعبين اللي البالون ملي يبدا الماتش وهما بين la défense وال milieu terrain يبدا البالون غير يدور يدور والشعب هاي هاي، وحنا ماناش نافونسيو كاع، ما نوتيليزيوش les espaces كاع باش نروحوا vers les buts pendant قريب 45. يعني la domination stérile. Bien sûr، parce que علاه راهم طايحين؟ Je pense que طايحين في الغلطة تاع الشعب اللي يبدا supporter يقول له موهي هادو يعطي ال quatre، ال quatre يعطي ال cinq، يعطي بخماسه، بخماسه يعطي الاخر، الاخر منا، ونا قاعدين ندوروا هكذاك. هنا يا اخي il faut utiliser les espaces. كاين beaucoup d'espaces، il faut les utiliser en allant vers l'avant. هذيك تاع تجو تمشي البالون والشعب يقول هي à partir du rond central، من ال centre les bois تاعهم وين تنجم تستعملها، تمشي تدور تبدا تحوس كيفاش تصيب la faille وتروح، mais ماشي في ال camp ديالنا وانت تحوس دير هديه. هذه وحده، parce que les milieux terrain يديروا ال rôle تاعهم défensif، ولكن مانيش نشوف les milieux terrain يمدوا des balles ويروحوا يكسروا اللعب، يكسروا les lignes ولا يكري le surnombre باش يروحوا vers l'avant. هذه هادو quelques notes. ميكايل يقول لك اسمح لي نزيد نقول كلمة. لا بونغورا دوكا هذا جبناه، فكي نقول جبناه حنا les supporters كاع مولوديه جبناه ملهيه باش كل دقيقة يدخل mi-temps، وكل ما يدخل يسجل لك ماركة. هذه وحده. Trouve يدبر راسو l'entraîneur، يصيب الحل باش ولا حب يلعب بايازيد وبنغورا ي trouve le moyen يلعب 4-4-2 ولا 3-5-2 ولا ça c'est son problème. كان احباط كبير عند الانصار تاع مولوديه، قال لك تكون تفوق 2-0 تولي 2-2. البعض حتى راح بعيد وقال البطولة راح تروح للمولوديه بمثل هذه الطريقه. هل il faut pas exagérer شوية في؟ لا، انا تكلمت لك déjà الماتش اللي فات مع l'MCO، كنت قلت لك في التحليل هذاك اللي درناه المباراه، قلت لك تضييع الفرص ماشي مليح، راطينا العجب وهذه غلطه كان parce que ممكن داو الماتش tellement facile. Facile، تسهلوا، نعم. Et là la facilité parfois تديك الغلط et je pense دخلوا pensaient que خنشله راهم تراجعوا شويه، يقول لك ندخلوا de la même manière، سهل الماتش. بعد هما كي قعدوا لهم للور، كي قعدوا لهم حصلوا شوية المولوديه، حصلوا تاع الصح. Donc هنايا اخي je pense que هنايا ال match nul انا mais ماهوش يبشر بالخير، فهمني، parce que les matchs اللي جايين CRB، l'USMA ومش عارف شكون. كاين اقبو، يروحوا الاقبو. الاقبو. ومن بعد عندهم les derbys. Surtout نهضر CRB، l'USMA، ومن بعد يزيدوا اقبو هادو. لا، اقبو، يبداو باقبو ومن بعد باش يلعبوا الاخرين. صح، اقبو، يبداو اقبو. في اقبو il faut pas perdre، هذه وحده، il faut pas perdre du tout. و l'USMA وال CRB ما لازمش تخسر، c'est même match nul قعد toujours، انت تقعد toujours l'écart هذاك، mais faut pas perdre parce que هنايا وكان ما عجبتنيش حاجه، j'ai pas compris وشنو. ما عجبوكش بزاف حوايج. لا لا، ما نجموش نروحوا بعيد، نحلوا كاع شوية شوية كيما كاع les clubs كل. Non، les blessés البارح. تابتي، حليميه. تابتي، حليميه، j'ai pas compris انا حاجة على حليميه. حليميه déjà خطره طاح، جاو ليه شافوه هكذا، تما il fallait يخرج حليميه، ماشي عاود زاد وقيلا deux trois fois وقيلا باش هو يطيح. Non، une fois شفتو تهضر معاه قال ما تاخذش risque، خرجوا. وعرف les changements خويا، les changements اللي دارهم، سامح لي l'entraîneur على بالي راهو يشوف، وانا قلتها له كي نهار التدشين تاع الصوت، قلت له كي سلمت عليه قلت له هكذا هكذا ما يصيبش روحو هكذا الناس. لازم هنا المدرب كي جاب joueur يعرف واش لازم له هذا ال joueur هذا، لازم له واش لازم له هذا ال joueur. بعض هذا. ولكن هنايا هنا غلطات كثيرة من المولوديه، اسمح لي انا. اذا متابعينا الكرام، شنو بان لكم؟ ان الاعلام الجزائري دائما ما كيعجبوش الحال تجاه المملكة المغربيه، حيث ان المملكة المغربية عندها اندية عالمية اللي كتنافس في بطولات قارية في افريقيا والعالميه. كما كنعرفوا متابعينا الكرام، الاندية المغربية ولات كتطور يوم بعد يوم، سنة بعد سنه، نظرا للانجازات التي دارتها في اخر السنوات الماضيه. كنشوفوا باللي الاندية المغربية ولات كتنافس اندية عالمية سواء في افريقيا ولا العالم. اذا متابعينا الكرام، بغيتكم كاملين توصلوا هذا الفيديو اكثر من 10 like وتكتبوا لنا ارائكم اسفل الفيديو، لان الاعلام الجزائري كيشوفوا الاراء ديالكم وكيشوفوا التعليق ديالكم وكيشوفوا هذه الفيديوهات كذلك، وكذلك كيتستروا على هذا الشيء اللي واقع في الجزائر خوفا من فضيحة امام الاعلام العربي وامام الاعلام العالمي. اذا كما قلت لكم، وصلوا هذا الفيديو اكثر من 10 like وكتبوا لنا بزاف ديال التعليقات باش يطلع هذا الفيديو ويوصل للاعلام العربي وكذلك باش يوصل للاعلام العالمي.